عسلامة ومرحبا بكم، هذا مهدي يحييكم، مرحبا بكم على قناة سبور نيوز HM. كثر يعني الحديث بين مكرم اللاقام وعمار جمل وياسين فيما يخص موضوع ياسين الشيخاوي، حكاية 900 مليون اللي يسالها للنجم الساحلي. عمار جمل كان قال انه ياسين الشيخاوي تسامح في 1.5 مليار بالنسبة للنجم الساحلي، و900 مليون ما خذاهمش الكل، وقدم الكثير عن النجم الساحلي وتكفل بشهاري العوائل اللي يخدموا غاديك في فترة الكوفيد. عمار جمل بعد ما تكلم رد عليه لاقام، نسمعوا شنو قال ونرجعوا بالتعليق. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. السيد خلنا أنا رجعت للشيخاوي، السيد قال montage، يمكن هو عنده خبرة في ال montage، خاطر نعرف أنا وعندي يعني ولد الجهة، نعرف كيفاش كان يلعب بالصبابط، وابوه يجيب من فرنسا صبابط، وشاري المدرب فلوكا وشاري المدرب موبيلات باش يوصل لك كيك، باش يوصل يلعب في النجم الساحلي. هو عنده خبره، يعني لا كنت joueur لا عندي ولد يلعب في ال centre، ولا عمري كنت نمشي centre نتفرج على الوليدات. كيما يلزم تعرف شكون تعطي ميكرو، راه المستوى الثقافي عنده يفرق. معناها كي نعطي يتكلم كيفاش يتكلم ويحكي على ال montage ودار شنو ثماش منها. قل لي يعني الجمعة اللي فاتت ايش قلت في الشيخاوي؟ قلت بيه، قلت عليه، نحكي بسياق الحديث. قلت شكاب النجم على 900 مليون. وقلت وهذه واقع، شكاب النجم ربح 900 مليون، خلص في 200 ومازالوا الباقي. هذا ما واقع اليوم ثم عرب. هي علاه ما قلتوش هذايا قبل باش توضحت الرؤية، وعلاش ما قلتش انه 1.5 مليار كان سامح فيهم الشيخاوي النجم الرياضي الساحلي باش توضح الصورة للرأي العام. انت juste قلت انه شكاب النجم الساحلي ب 900 مليون، كان من الاجدى انك توضح الموضوع باش ما يصيرش التأويل. ونكملوا نسمعوا ونرجعوا بالتعليق. خمسة جوارات برك ما شكاوش ب l'Étoile، ثم كشريدة ما شكاش ب l'Étoile، ثم مرتضى بن وناس ما شكاش ب l'Étoile، ثم رضوان الفالحي ما شكاش ب l'Étoile، ثم مروان تاج ما شكاش ب l'Étoile، الباقي كل مشكورين كل اللاعبين اللي ذكرتهم، ولكن كل انسان حر انه يشكي ولا ما يشكيش، هذه فلوس وترجع اللي هو كان يحب يسامح واللي كان يحب يشكي فهذا يرجع له هو بالضر وما ينجم يتوكل عليه حتى حد. لقام ما نعرفش علاش يعني جبد الشيخاوي وذكروا بالتفصيل يعني وحكي على الموضوع 900 مليون، الله اعلم شنو هو اسباب. يمكن بالوقت هو عمر جمل وضح، يعني قال انه ثم تصفية حسابات بحكم انه الشيخاوي شد مركز تكوين الشبان ومن وقتها سكر الباب على كل اللي يحبوا يوصلوا اولادهم بالمحسوبيه. هذا كلام عمار جمل بطبيعة وتفسير، وما سمعناش ياسين الشيخاوي شنو حكى بالضبط. نكملوا نسمعوا شنو حكى اللقام في الموضوع هذا ونرجعوا بالتعليق. شكاو ب l'Étoile؟ هل هذيك يقول الحقيقة استهدفت الشيخاوي؟ يعني هذه حقيقه. ما انا غدوه يجيني حمزة الاحمر يقول لي قلت لحمزة الاحمر شاكي ب l'Étoile، وبن عزيزه شاكي ب l'Étoile، وبن عمر شاكي ب l'Étoile مش قاعد يلعب. ايه هذه فيها غش، ما ثماش علاش يعني نحن. وثاني حاجة الشيخاوي بيدو قال هذا ما وكلتوش، مش يحكي باسمي اصلا. نرجع قال شنو هذا؟ هذا اسمه عمار جمل. شنو هذا؟ اللاعب رقم 5. اسمه عمار جمل. اللاعب رقم نحترموا الراجل نسموه. اللاعب رقم 5. برشا لاعبين عندها رقم 5. اللاعب رقم 5 هذا في وقت من الاوقات سال l'Étoile 280 مليون شكا وخذاهم، في المقابل يسال جمعية اخرى مليار سمعها. هذا اللي يدعيه اللي هو étoiliste ويحب l'Étoile. اللاعب رقم 5 هذا هو يحكي يعني على النادي الافريقي كان يسالوا مليار وسامح، هذا حسب كلام اللقام بطبيعة، خاطر هو الفريق اللي كان يلعب معاه في تونس. صراحة هو حر يعني يسامح اللي يحب ويشكي باللي يحب، هذا يرجع له اللي هو. اللقام تحسه يصفي في حساباته في كل بلاتو يجبد حكاية، normalement يصير تصفية يعني الاجواء بيناتهم، و normalement يتحط حد للخلاف هذا وتصفية القلوب، كونوا يعني في صف النجم الرياضي الساحلي وخدمته، ومش بحكي نشر غسيل يعني لاعبيها. نكملوا نسمعوا ونرجعوا بالتعليق. جمهور غدا شنو فيه 10500 محب في مقابله مهمة، عمل geste خلى الجمهور روح يبكي، geste عملها وموجود حتى في الانترنت تشوف ال geste. هل هذا ينجم يكون قدوة؟ مش ناخذوا منه الكلام هذا معناها الصادق سيدي. هو حلف، اقسمت بالله، اقسمت بالله العظيم الكلام اللي قاله كل غلط. هذه قلت لك، واللي حط ايده على القران. يحلف باش يكون محايد، ما عنده حتى طريف وحيد. ما عادش نعرفوا شكون نصدقوا، يا عمار جمل ولا اللقام. normalement ياسين شيخاوي يخرج ويتكلم باش توضح الامور. تبان ما ثم حتى شيء يخليه انه يخرج ويحكي صحيح، ولكن كثر الحديث وتجبد اسمه اكثر من مرة ياسين الشيخاوي. هذاك علاش نوضحوا الموضوع وشنو اللي صاير بالضبط يعني، وحكاية 900 مليون شنو حكيتها بالضبط. لقام ظهر يسال مغرفة عمار جمل وياسين الشيخاوي، علاش ثم تحس حرب في الكواليس بيناتهم. تو بين عمار جمل الحرب تحولت من الكواليس للاستديوهات، وكل مرة واحد يجبد الاخر. والشيخاوي ما نعرفش شنو موضوعه هو ولا قام، علاش جبدوا بالاسم. كملوا نسمعوا نرجعوا بالتعليق. نجموش نشوفوك انت وعمار تصفى القلوب وخيان ولاد جهة واحدة ولاد جمعية واحدة. لا مش جهة واحده، لا لا، اني نسكن في سوسة وهو يسكن خارج سوسه، مانيش ولد جهة واحده. توانسة كنا شنو؟ صلي على النبي. توانسة كنا. تقوليش ولد. الجهويات وما أدراك ما الجهويات، واضح هذوما في ولاية واحدة، وشوف كيفاش يحكي معناتها في سوسة وخارج سوسة، سوسة وأحوازة، كلام مش في بلاصتو. كما قال لك صاحبي بكار، كلنا توانسة وكلنا ولاد بلاد واحدة وما يصيرش الكلام هذاك. ربي يهدي، يصير يعني خلاف وترجع العلاقة طيبة، ما يصيرش هكا. نكملوا نسمعوا ونرجعوا بالتعليق. واحدة والجهتي كنا توانسة. خلي تو انت تعطيني كلمة تقول لي مش ولد جهتي، نجم يكون تونسي، قلت لك انا انجليزي تونسي مش ولد جهتي، انا ولد جهتي لسعد عياد، خالد بن ساسي، هذوما ولاد جهتي اللي عندي. قداش برجولية عنصري ما كانت وياسر جهويات وتقسم وتفصل. انت قلت لي ولد جهتك تونسي، OK، لاعب رقم 5 تونسي، اما مش ولد جهتي. فرنساوي ما بربي اخرى مونجاج ما ثماش فرنساويه. اسمع الكعب الكريم. شوف مختار كليلي عايش يا مكرم تلاها باين. تخاف ولا تحشم تسمي عمار جمل؟ قلت لك اللاعب رقم 5 ثم عباد ما نسميهمش، يعني كي نسميهم نعطيهم قيمة. علاش ما نكونش انا وسيط خير بينك انت وعمار جمل؟ يا ودي اني ما نقعد مع حتى واحد. صفي قلبك. مستوايا انا خاتي كمال بالحديد يصلح بيناتكم. مستوايا صديقي، مستوايا ما يخلينيش نقعد مع واحد ما يعرفش يتكلم. زيد ما نجمش حاجة اخرى بربي. هو دخل في امور شخصية. اختنا لا امور شخصية، لا دخل هو في امور شخصية، قال يبيع في الثلج. شنو حكاية الثلج؟ عندي ورقة بطل. أو ضر مكرم اللقام كما حكيت مرة الأخرى في الفيديو، طلعوا لي يبيع ثلج. خلينا نفهموا شنو هو الموضوع بالضبط ونرجعوا بالتعليق. ما حبش نخرجها لا غالب. عندي وثيقة بربي، عندي الوثيقة نتاع الثلج بربي. أني actionnaire في société نتاع ثلج. في الصيف l'Étoile و Stade Cécésien الكل يخدموا عندي في الثلج. قاعدين نشوفوا في الوثيقة اليوم. أنا ما حبش نقول مكرم بعت لهم قيمتهم 1,530,000 قاعدوا يمشيوا فيها ويجي. قلت له اعطيني ورقة اللي انا عطيته dans l'Étoile. انا نخدم مش نصور، وقلت له 1,530,000 dans مع l'Étoile، لاني نعمل في live على ال piscine ولاني نعمل في live على الكوجينه باش ندخل فلوس. يعني نعرق نخدم ندخل فلوس نخلص بيهم leasing، نحترموا حرية الناس. شكون يعيش كما يحب. اني مسؤول صديقي. أني وضاع يعني موضوع الثلج اللي جبدو عمار الجمل اللقام actionnaire واللي عنده شركة يعني فيما يخص بيع الثلج ويبيع للجمعيات الثلج يستعملوه في récupération de glace تابعوا فهمتني. باع لهم 1,500,000 واش حسب ما قال، وقعد يمشي ويجي على الحكاية هذه وحب يخلص، في الاخر كي ما لقاش امل باش يخلص تبرع بهم حسب كلامه هو. المهم توضحت الحكاية ولات امور شخصية، وكل واحد يحكي ويجبد حكاية معناتها التصاور اللي هبط فيهم على الانستغرام والفيديوهات وكله بصراحة مش معقول، ومش هكا يكونوا المحللين وال chroniqueurs الموجودين على الساحة الاعلامية الرياضية باش يحكيوا باش تولي عارك تقول عليه حمام منسى. للاسف ربي يهدي. نكملوا نسمعوا ونرجعوا بالتعليق. أنا مسؤول شنو نقول؟ يا صديقي على الكوجينه هذاك هو عمل زي شوف على الكوجينه برك قالوا لي نحترموا ال piscine. شوف لا هو حكى على روحه قال انا ما نعملش على ال piscine. أنا ما قلتش فلان عمل، قلت لك أنا كمكرم اللقام نخدم ونقوم 5 تاع الصباح نخدم نبيع ثلج، لا نعمل live على ال piscine وناخذ فلوس، ولا نعمل live على الكوجينه نوري دار شنو، وما نعمل live على شيء، نعرف نقوم نخدم ونروح بالايحاء. ربي يهدي الامور، ما لازمش توصل لحد هذا. يعني بصراحة شيء يندى له الجبين، مش هكا تصير يعني التحاليل الرياضية واولاد جمعية واحدة يعتبروا يعني يحبوا نفس الجمعيه، نجم الرياضي الساحلي، ولا يحكيوا في امور الشخصية نتاعهم. تجبد موضوع ياسين شيخاوي، مكرم عمار جمال بطبيعته كان في خلاف وما زال في خلاف مع مكرم اللقام، وقال انه هذا مش كله صحيح يعني. والشيخاوي قال النجم مليار و500، وكذلك سدد اجور العملة في مركب نجم الساحلي ايام الكوفيد، ورئيس الجمعية هو اللي طلب منهم انهم يشكوا بالجمعيه باش ما يضيعش حقهم. وعمر جبل كان حكى يعني فيما يخص فهمنا شكون صاحب شركة الثلج وضر هو اللقام. وربي يهدي يعني الناس الكل، ان شاء الله يحضروا الناس اللي تقرب وجهات النظر وتبعد كل خلاف وترجع المياه الى مجاريها. هذه يعني تعليق على الفيديو هذا اللي يهاجم فيه مكرم اللقام عمار جمل. انا ما بقى لي كان نقول لكم هذا مهدي يحييكم، الى اللقاء فيديوهات اخرى، الى اللقاء.